كله يشتغل معه. طلعوه طلعوا طلعوا ناوي ناوي. هم بيقولوا امن، لكن يوم يوم في عندنا كتف، كل يوم يوم في عندنا اصابات، يوم يوم في عندنا قصف. وين الامن؟ هي بس كلام، كله كلام فاضي، ولا فيش ولا منطقة بكل قطاع غزة امن. شو اسمه بالكتف المفروض. شيل بس الطفل هذا. هات لي هات لنا الاثنين. يا جماعة هات لي شوي شوي. شيل لي هذا. شيل لي هذا، هذا شيل لي. ايوه شيل لي. استنى بس شيل، انا بحطه بحطه.